عقلها في أصلها العالي وفي فضلها لها أياد بيد ظلت على جليل حكمتها وعن نبلها من مثل ريحان وفي عقلها في أصلها العالي وفي فضلها الشيخ زين الدين يعجب لها في قبره جدلان من فعلها أعمال ريحان النعم شغلت أهل الحجا والعلم ما جلها فالله يبقيها وينفع بها طلاب علم الشرع في قومها أزكى التحيات لها أبدا ما دامت الدنيا تري أهلها لله زين الدين في فضله في مجده السامي وفي نبله نعم لا شك له يد بيضاء دلت على جوهره المكنون في أصله له تاليف كزهر الربا قد ضمت الشكل إلى شكله في ساحة العلم له معهد لا يبرح الطلاب في ظله ينهد بالنش إلى مستوى بذلك المعراج من قوله فالله يبقيه ويعلي به في أن فنان العلم في أهله تحية كالمسك منشورة من